صباح الحب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا ça va البنات، تكونوا كامل لاباس. Bon, je m'excuse على la voix تاعي parce que راني نبان راني مبحاحه. راكو تعرفوا قلت لكم هذا العام راني نحس chaque fois راني نعاود ندوبلي، genre chaque fois يعاود يحكمني داك الريح، تعاود تحكمني ديك السعله. Mais الحمد لله يا ربي، بالك نتوما على روحتيكم. انا راني في بجايه، دوك نوريكم la vue اللي راني فيها، واحد المنظر، واحد la villa magnifique. كاين بزاف اللي بعثولي، كاين اللي سقساوني قالوا لي سالومي c'est où et tout. شوفوا، كتبوا في تيك توك، كتبوا فيلا بجايه تازبوشت، تخرج لكم سوا سوا la villa اللي راني فيها. Voilà, donc كيما vous pouvez تقدروا تحكموا les numéros téléphone وتعيطوا وتسقسوا. Voilà, c'est une villa اللي تجي بزاف شابه في الصيف، mais malheureusement العام اللي فات لقيتها complet في الصيف. Donc اللي يحبوا يريزيرفيو لازم من دوكا، ويا ربي على بالكم الصيف. اليوم c'est le deuxième jour, donc نضت مقبيله، الله الله، دوشت rapidement هكا شعري وقلت اليوم لازم نبارطاجي معكم les meilleurs produits اللي راني نستعملهم، اللي ما نقدرش نستغنى عليهم. ما بيناتهم la gamme capillaire تاع la marque Renée Blanche. عباكم بلي Renée Blanche, c'est une marque italienne, une marque اللي الله يبارك هي très très connue ومعروفه ب la qualité تاع les produits ديالهم. انا راني نستعمل هاد la gamme اللي فيها le shampoing وفيها le masque ديالها اللي تجي بزاف بزاف hydratant، ريحتها ريحه الرمان، بزاف شابه، تخلي لك ريحه تقول راكي دايره بارفان في شعرك. عباكم ريحه شعري دوكا كي تشموه la même senteur كيما تاع la gamme هادي تاع Renée Blanche. حاجه واحده اخرى، ديروا في بالكم بلي zéro sulfate. Donc اللي راهم يسقسيو فيا يقولوا لي سالوني c'est quoi la gamme اللي كي تستعمليها pour les cheveux تاوعي, pardon. Donc هذه هي تاع la marque Renée Blanche، عندكم zéro sulfate كيما قلت لكم، اللي دايرين balayage, les mèches, protéines، تقدروا كامل تستعملوها. علاش؟ Parce que لازم toujours كي نكونوا دايرين un soin شعرنا ولا نديرو couleur ولا بالياج ولا لازم تكون عندنا une gamme zéro sulfate، وهاد la gamme zéro sulfate. D'ailleurs هي مكتوبه هنايا zéro sulfate. هاوليك le shampoing، هاولي كيفاش يجي، القرعه فيها 500 ml، vraiment كبيره. وعندكم le masque تاني، il est hydratant بزاف شباب et surtout ريحتو. شوفوا راني موصلاتو، شوفوا البنات، بقى ليا ربي شويه منه. نموت عليه هذا الماسك، عباكم كيفاش يرطب الشعر، même لي شعرها بزاف، اللي عندها les cheveux secs. كاين pour cheveux secs، انا هذه اللي نستعملها، هذه اللي جايه هكا rose، هذه pour les cheveux colorés اللي شعرهم مصبوغ. Mais كاين pour les cheveux secs, abîmés, les cheveux fins، كاين plusieurs اللي عندهم شعرهم يتقطع كيما قلت لكم، abîmé، اللي طيح et tout. Donc عندهم plusieurs، قراو نتوما على حسب le type de cheveux تاعكم، على حسب النوع تاع شعركم. Et bien sûr, la marque Renée Blanche, c'est une marque très très connue, les produits تاعهم. كي نقولوا الله الله une bonne douche، نقولوا la marque Garance Mino, elle est très très connue تاني ب les gels douche تاعهم. Les gels douche تاعهم, c'est mes préférés. شوفوا، شفت des gels douche، كاين بزاف les gels douche شابين، mais كيما تاع Garance Mino هادوما، عندكم واحد les senteurs. D'ailleurs ما نقولها لكم بلي la marque Garance Mino, c'est une marque اللي دير لنا toujours des senteurs ولا des parfums في les produits تاعهم اللي ما نلقاوهمش ailleurs. كيما اللي يحبوا ريحه ال coco راح يعجبكم بزاف هاد le gel douche. هاولي كيفاش يجي، القرعه داير فيها 400 ml، جايه vraiment كبيره، تحقروهاش، mais معمره، vraiment معمره. انا toujours يخلصوا لي، نغسل بزاف بزاف بهم ونحبهم بزاف. حاجه المليحه que مكتوب هنايا pour كامل les types de peau, donc même اللي عندها la peau sensible ما راهمش رايحين يضروك. انا هذه عن تجربه parce que على بالي كاين بزاف بنات شكرهم لي، même عندهم une peau très très sensible. Ça fait vraiment شحال وانا نهضر لكم على les gels douche تاعهم، et les gels douche تاع Garance Mino يمشوا مع.